38. شحال اخويا عطاو هنا؟ الصدق ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. كنت نتبعوا داكشي اللي قال الله ما يخطانا خير. 46 في الواحد. شحال بغيتو فيهم؟ عرفتي دابا الدنيا عامرة، السوق ديال تاكزير دابا، حيت هذا هو السوق الاخر، الخميس الاخر، عامرة الدنيا والناس هما راه مقدين. كاين اللي غادي يبيع في الطوموبيلات. شحال اخويا باش مشى هذا؟ شحال؟ 78. هذا 78 الف هذا باش خرج. جات 130، هذه جوجات 130. خلاص. هذه هذا خويا مع الفهم ولا حاجة هنا ما مشرياش. ياك ياس. انتم الناس راه شاريه البهيمة، شارجه البيكوبات غادي خارجه السلعة والشاري داخل بزاف. وشحال هادي اخويا؟ مولاهم اخويا. شحال اخويا مشاو؟ شحال هذيك؟ شي 73 و 73 و 500. بارك الله. 73. شحال اخويا عطاونا؟ فين اللي بغيتي؟ هذا. هذا 56. ستة. وهاد الحوليه؟ اللي عطاوها 46. 46 حوليه، 46 حوليه، 56. خليه على خاطرك. انا سالي ديالك. شحال اخويا هاد الحولي؟ عطاو 66. 66 هذا 66000 اللي عطاو. كي داير السوق؟ السوق كله وسعدو، كاينين تعرجيه. ياك؟ موجودين تعرجيه. بزاف. البهيمة ما فيهاش، وكيقول لك فيها اعطيني قدا وقدا، وهي راه ما فيها حتى حاجة. بزاف شوية. كاين بزاف ديال الغلا، كاين الغلا، كاين الغلا، كاين الغلا. هادشي ما عملناش النهب. لا كاين الغلا ولكن الناس واحد الوقيته تيقول لك حكا راه الغلم غيوقع عليها بحال الزيت، ما شفنا حتى حاجة. ما كاينش صدق، ما كاينش صدق، الصدق ما كاينش. ما كاينش. ما كاينش. كنت نتبعوا داكشي اللي قال الله ما يخطانا خير، ولكن ما عندنا الصدق. واحد تبع الصدق وعشرة عوجين، واحد ما غادي يغلب 10. بزاف صعيبة صعيبة. يلا الله يسر والله الأمور. يصوب. الله يصوب من عند الحق سبحانه، ولكن الله يهدينا على انفسنا هادشي اللي كاين. ورزقنا الثبات قبل الممات. الله يحفظك ابا، تبارك الله يحفظك. قول لي الثمن شحال؟ خويا 50. 50 اللي عطاو. وشحال باغي فيه؟ ايطاليا 55. شحال باغي انت؟ هنا 55. بغا 55، عطاو 50، بغا 55. اليوم طايح السوق بزاف. فين طايحة ودي السوق؟ كان اللي تيقول طاح، كان اللي تيقول كان ثمن ما نصوب لك هذا. هاك انا قول لي يا سيدي كي داير السوق؟ كاين الثمن، كاين 70، كاين 90، كاين 80، كاين 60، عبورات 60، 80. يعني طالع شوية الثمن. طالع ثمن. علاش العبوره غلات بزاف؟ العبوره ما كناش الناس يديوها ولا الدروك غالية. غالية العبورات. علاش؟ غالية العبورات ما عاد بغى الناس العبورات. بغاو الناس العبورات. فيها الوزن، فيها كلشي فيه. تبارك الله. انت من بلاصة، شنو بلاصة انتم؟ من تاكلفت. من تيقلفت؟ واي. الفوق كنت عندكم في تيقلفت السيمانة اللي ايه. تيقلفت غلا السوق تا. غلا غالي. انت من تيقلفت نيت؟ غالي تاكلفت العمالة تزيد الواي. السكان. لا تاكلفت واي اسكان واي. لا مزيان. لا هذا العام كاين ثمن مزيان. غلا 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 الوقت. هذا العام كاين ثمن هذا مزيان. تبارك الله هذا دابا شحال قلت لي؟ ب 50. 50. 50. 50000. هذا ما واحد. تاني عنك 50. هذا واحد الوقيته راه كان داير 26، 30. اي يا خويا واي. دابا معقول. شوية قصير. الوقت طلع بزاف. لا اله الا الله. طالع. اللهم امين. تبارك الله عليك. اللهم امين. شحال هاد الدريويش؟ 43. 43 ألف ريال. لا إله إلا الله. هاد الحولي هذا نشوفوه تبارك الله. شحال هاد الحولي؟ هذاك الحولي اخويا عاطينا فيه 110. 110 بارك الله. رباعي 110 اللي عاطينه. شحال بغيتي فيه انت؟ شحال تطلب؟ وتنقول لي 115 ما عطاو والديك. 115 عطاو 110، ما 115 ما عطاوش. 60 درعه السوق اللي مهدي. وكي داير السوق اليوم ديال تاكسير دابا؟ واخويا انت تشوف هذا راه 110 عاطينا فيه. السوق اخويا راه داز ما غالي ما رخيص. ما كاينش شي ثمن بزاف. اش بركة وصاي موالم وصاي. كاينه المبالغة في الحوليه. كاينه المبالغة، راه كاينه حتى 90 في الحوليه. بزاف الحوليه، كنت واحد ما تيبغيهاش، واش هادشي ما فهمنا والو. واخويا داك الشيء اللي حاضر انا ما نقول لك حتى حاجة. تبارك الله عليك. هذه 66000، هذيك 68. رباعية ولاني راه الزبدة الفريشكه. الرحمه، تبارك الله. راه بدات تتخوى دابا، راه قريب الظهر، بقى والو. شحال اخويا هاد الحواله؟ عطاو 46 بحال. 46 في الواحد. شحال بغيتو فيهم؟ كنقول لهم 50. تيقولوا 50، عطاو 46. حواله سنان الحليب هادو. شنو من مرقد هادو؟ تيني غير غير غير. ها موت جوزه. قول موت. بارك الله، الله يسخر لهم. شحال؟ 60000 ريال. تبارك الله، عتروس كبير، تبارك الله. ما في مولا 60000 ريال. شحال اخويا انا؟ 38 اللي عطاو. شحال بغيتي فيه؟ 45. عطاو 38، باغي فيه 45. الله يسخر لك. نرجعوا لهاد الحولي هذا. هذا مهرس ياك؟ لا، غير لا. ها؟ باقي ارسلت الدار وما عمرو. هاكا. الله يسخر. لا، عند واحد الرجل شي شوية عوجه، داكشي علاش انا ما شفتهاش. قال لي واحد السيد. شحال هاد الحوليات؟ هذوك اخويا 76. بجات بحال. شحال الوحده؟ 38. 38000 الوحده. الله يسخر. هادو 38000 الوحده. لا، مزيانات بالنسبة لواحد بغى يعيد دريويش، راه مزيانه ليه. حد الرخاء. مزيان، الله يسخر. شحال اخويا هادي شحال؟ 53 اخي. 55. الله يسخر. بدريه.